دونك غادي نديرو واحد ليكزيرسيس سي هذا الكونترول نيميرو 2 اللي غادي يكون في الدروس التالية لا كومبوستيون رياكسيون شيميك الى لوا دو رياكسيون شيميك. بالنسبه للتلاميذ اللي ما علموش لوا دو رياكسيون شيميك في الفرد ديالهم دونك كاع ما يهتموا بالمساله ديال لا لوا، حيت ما غاديش يتعطى لهم فرد فيه لا لوا دو رياكسيون شيميك ولا لي لوا دو رياكسيون شيميك. دونك نبداو اول بهاد ليكزيرسيس هذا. دونك on réalise la combustion M, la combustion d'un volume V1 est égal à نقولوا 0,4 litres de butane dans une masse de 3,9 grammes de dioxygène. On obtient on obtient 12 grammes d'eau et une masse M4 de dioxyde de carbone. La première question, quels sont les réactifs? Et les produits de cette réaction. Donner le combustible de cette réaction chimique. 4. Donner l'équation bilan de cette réaction chimique. 5. Quelle est la masse et la masse de dioxyde de carbone produite pendant cette réaction. Pendant cette réaction. D'accord? On va donner des questions. Monsieur level la question 1. On réalise la combustion d'un volume V1 est égal à 0,4. ما عطيتكمش واحد المعطيات. Donner quelle est la masse on a la masse volumique du butane est égale à 2,7
0,9 ولا 0,1 0,9 grammes par litre. هذه هي la masse volumique du butane. Donc, 1. Quels sont les réactifs et les produits de cette réaction chimique? أول حاجة les réactifs sont le butane et le dioxygène. ما نبقاش نتناقشوا فيهم. شكون هو les produits شكون هما dioxyde de carbone CO2 et l'eau H2O. قالوها هنا راه كلشي عندكم في المعطيات. Donc la combustion d'un volume de butane, masse de dioxygène, on obtient 12 grammes d'eau plus une masse de dioxyde de carbone. راه كلشي عندكم هنايا. نزيد واحد لا كيستيون هنايا. نزيد la question نسميوها A. Est-ce que cette combustion est-il complète ou incomplète? Justifiez votre réponse. Complète ou incomplète? Justifiez votre réponse. Je vais d'abord le combustible. Je connais combustible هو combustible هو ذاك المحروق، هو الجسم اللي كنحرقو. شكون هو الجسم اللي كنحرقو؟ هو البيتان عندنا. le carburant هو الجسم اللي كيحرقو ماشي اللي كيتحرق. اللي كيحرق اللي هو توجور لو ديوكسيجين. ثم عندي ديك est-ce que cette combustion est-il complète ou incomplète? راه باينه complète ou quoi. Donc cette combustion est complète car on obtient seulement deux produits اللي هما H2O et CO2. مبقاش تبان بأنها incomplète إلا لقيتي CO monoxyde de carbone et le carbone. D'accord. Donc elle est incomplète. 3. Question 3. Donnez le bilan de cette réaction chimique. Le bilan, comme عارفين هي l'écriture bilan يعني les noms des réactifs et des produits. Réactif هو butane plus شكون فين كيتحرق في الديوكسيجين pour donner quoi? Le dioxyde de carbone plus l'eau. Avec 4. La question 4. Donner l'équation bilan. L'équation bilan, donc c'est les noms par les formules chimiques. Le bilan, la formule chimique du butane, c'est 4H10 plus le dioxygène O2 donne dioxyde de carbone CO2 plus l'eau H2O. Quelle est la masse de dioxyde de carbone? قبل من هذا الشيء غادي نطلب منكم واحد السؤال اللي هي بحال نقولوا 5 4 donner la loi de conservation de la masse. Donner la loi de conservation de la masse. شو كيقولنا هاد la loi de conservation de la masse؟ هاد la loi كتقولنا pendant une réaction chimique la somme مجموع كتل la somme des masses des réactifs
est égal toujours la somme des masses des produits. Vous savez, il y a la loi de conservation de la masse. Pendant une réaction chimique ou au cours d'une réaction chimique, la somme des masses des réactifs est égale à toujours la somme des masses des produits. Donc, on a la question 5. La question 5, je nomme les réactifs. On a le butane ou le dioxygène. Donc la somme des masses du butane plus la masse du butane plus la masse du dioxygène. Et nous avons la masse du butane, c'est 4H10 plus la masse de dioxygène est égale à toujours la somme des masses des produits. Je connais les produits, on a CO2 et H2O. Donc il y a la masse de CO2 plus la masse de H2O. D'accord. Et je nous parle 5. Quelle est la masse du dioxyde de carbone? La masse donc la masse du dioxyde de carbone شنو كتساوي لنا؟ هذه ترجع هنايا ملي كترجع كتولي ناقص حيت كانت زائد في هذا الطرف هذا كتولي ناقص في الجهه الاخرى ديال رياكسيون شيميك. دونك شنو تولي عندنا ام ديال C4H10 بلس ام ديال O2 نقصو منها لا ماس ديال H2O. هكاك. شنو هما لي ماس اللي معطيين لنا لا ماس ديال لو، معطيه لنا لا ماس ديال الاكسجين، ولكن بالنسبه للبيتان عطاونا هي لو فوليوم، ولكن حنا عندنا لا ماس فوليوميك ديال البيتان. حنا كنعرفوا لا ماس فوليوميك، دونك خصنا نحسبوا بعدا لا ماس ديالاش. خصنا نحسبوا لا ماس ديال البيتان. هذه لا ماس ديال البيتان C4H10 شنو كتساوي لنا؟ غادي نديرو لا ماس فوليوميك بعدا ديال البيتان C4H10 شنو كتساوي؟ هي لا ماس ديال البيتان C4H10 سور لو فوليوم ديال C4H10. دونك شنو خاصنا حنايا؟ لا ماس ديال البيتان. لا ماس ديال البيتان شنو كتساوي؟ ديال C4H10 شنو كتساوي؟ كتساوي لنا هادي تطلع هنايا تساوي هي لا ماس فوليوميك ديال البيتان C4H10 فوا لو فوليوم ديال C4H10 اللي كتساوي هي راه عطاونا هاد المعطيات هادو. ها هي لا ماس فوليوميك ديال البوطان هي 2.7.009. علاش نديرو غير 2.0 نزيدو 9 ديال غرام بار لتر فوا لو فوليوم ديال البيتان اللي عطاونا هو 0.4 هو لو فوليوم دو بيتان. داكور. دونك 0.4 لتر. داكور. مزيان. دونك شنو كتساوي لنا؟ نجبدو كالكولاتريس بيان سور، متنساوش لا كالكولاتريس ديالكم. ضروري نحسبو الكالكولاتريس. 2.709 نضربو 0.4 شحال كتساوي 1.08 ملي تكون عندكم بزاف د الارقام منفصله جوج ارقام منفصله كافيين. دونك الليتر مشات مع الليتر غتبقى لينا غرام. دونك لا ماس ديال C4H10 راه هي 1.08. داكور. دونك دابا نجيو نحسبو شنو عندنا، شنو خاصنا حنايا. غادي نعاودو نطبقوها. دونك لا ماس ديال CO2 لا ماس ديال CO2 شنو كتساوي لنا؟ هي لا ماس ديال C4H10 اللي هي 1.08 غرام بلس لا ماس ديالاش ديال ديوكسيجين أنا غلطت الديوكسيجين ماشي 3، أنا راه غلطت 13.9 غلط.
13.9 راهي غلطت فيها. دونك 13.9 ما كتبتهاش. دونك 13.9 غرام نقسم لنا شنو لا ماس ديالو اللي تكونت عندي. لا ماس ديالو اللي تكونت عندي هي 12 غرام. هي 12 غرام. شنو تساوي لنا هادي؟ دونك هادي بلوس 13.9 وي نقسم لها 12 شحال هي 2.9. نديرو جوج ارقام الفصيله حيت غادي يكون عندنا بزاف. دونك جوج ارقام الفصيله غرام. دونك هذه هي لا ماس ديال سي او 2 اللي تكونت عندي. سي بون انتهى ليكزيرسيس. دونك هنايا راه استعملنا بزاف ديال الحوايج. ممكن نزيدكم واحد ليكزيرسيس اخر واحد لا كيسيون اخرى. ملي حسبتي هاد لا ماس هادي نقول لك حسب ليا لو فوليوم. نعطيك مثلا هنايا الا كانت عندك لو فوليوم ديال 0.4 داكور. سيبوزون عندك لو فوليوم ديال لا صافي نكتفيو بهذا القدر هذا باش ما نكثروش هذا الفيديو باش ما يكبرش. دونك سي بون هادشي كافي. بالتوفيق ان شاء الله. ايوا المهم اللي عنده شي سؤال يمكن له يطرحو في لي كومونتير اولا يخلي لي ميساج في واتساب نجاوب ان شاء الله. يلا بالتوفيق.